عليكم. La vidéo تاع اليوم ان شاء الله نحكيو علاش الريحة ما تشدليش. كاين بزاف انا نشوفهم هنا كيجوا لعندي يقولوا لي بزاف زينو ما تشدلناش الريحة. علاه؟ واش صرا هنايا؟ صرا كاين بزاف حاجات يخلوا الريحة هذيك ما تشدش. منها كاين بزاف يجي لك يقول لك خدم لي قرعه صغيرة باش نمشيها معايا. هادي déjà faute، ياك الريحة jamais تمشي معاك. الريحة تريح في الدار ولا تريح في الخدمة، في بلاصة de préférence تكون مظلامه وبارده، ياك في l'original ونحطوه نحطوه يبرد تسمى، ماشي غير l'extrait. هاد العفسة اللي ما يعرفوهاش، كاين اللي ما يعرفهاش وكاين اللي ما يحبش يفهمها، يقول لك l'original لا لا بلا ما يبرد، بلا ما يبرد ديرة، وهذه غلطه كبيرة، ياك. وكاين بزاف واش يقول لك، يقول لك l'extrait. كاين بزاف ناس تقول لك l'extrait l'extrait لا لا l'extrait لازم غير هو اللي يبرد و l'extrait ما يشدش. وهاد العفايس كامل ما كاش منهم. même l'extrait يشد، même l'extrait حاجة مليحة. لازم تفهموا عفسه باللي l'extrait فيه le premier و le dernier choix. طيحوا بزاف مع ناس هكذايا، الناس ما تحبش تخرج دراهم، الناس ما تحبش تخرج دراهم، ماذا بها تخلص شوية. كما يقولوا الجزائريين يحبوها سمينه ورخيصه. وهاد العفسة لا لا، الدين ديالنا déjà يقول لك دين اخذ وعطاء، يعني tu donnes pour tu reçois، ما تقدرش tu reçois برك هكذا. واش حبيت نقول لكم باللي ال parfum d'extrait لازم له la bonne préparation، يعني عندك le contenance concentration يعطيك l'imitation plus la durée de vie. عفسه مفروغ منها، يعني ماشي اللي راح نبدلوها، ولا باينة بلي حتخدمها مليح حتخرج لك مليح والعكس. Voilà، وديروا في بالكم بلي القرعة تلعب دور بزاف، و de préférence ما تمشيش معاكم ريحه، que ce soit l'original que ce soit في l'extrait، و surtout في هاد la saison اللي رانا فيها دوكا. هذا واش راني حاب نلحق لكم. واش نزيدو نهضروا عليها في ساحة اخرى؟ يعني واش مازال نهضر؟ القرعة de préférence تكون 100 مليلتر. انت كي تروح تشري في l'original تصيبها la 100 millilitres de préférence. La 100 مليلتر كي تيتيليزي بارفان تعرفو، ولا حاب دير ريحه ولا حاب تشري ريحه، la moitié de la 100 مليلتر اللي هي la 50 مليلتر هي باش نخدم فيها زعما بارفان نحب نتيستيه وما تمشيش معايا هكذا، ندير منها ندير bien، parce que علاه كي يكون فيها le dosage bien plus le contenance يكون هايل، ندير زعما صباح، c'est pas obligé ندير la journée كامل. Voilà، donc انا واش راني حاب نلحق لكم من هاد la vidéo، نزيد لكم نقطة مهمة ثاني اللي هي la peau، la peau، la réaction la peau هي صح. Donc انا الا كانت la peau تاعي ما تاكسبتيش les parfums، زعما نقولوا les parfums légers، ما نستناش منها راح تدوني لي، ما نستنى malgré ندير la bonne préparation بصح ماهيش حتدوني لي. زعما les parfums sucrés ما تشدوش في la peau تاعي، الله غالب. تسمى من لازم نحوس على كما يقول لك لازم نتيستي كاش بارفان هكذايا ليه طيح انا عليا ويطيح على la peau تاعي وعلى خدمتي تانيت والبلاصه اللي ندور فيها راح يدوني لي البارفان. والعكس كاين بزاف كيجوا لعندي واش يقولوا لي لا لا حنا درنا هذاك البارفان من الله غالب ما طاحش عليا ونعرق بزاف. الناس اللي تعرق بزاف ما ننصحهاش دير les parfums citronnés، ياك de préférence دير les parfums شوية intenses، malgré تروح تقولوا لي صيف وحيصرعنا منه، mais الله غالب الا هو العرق حاشاكم يعرق بزاف، العرق عنده بزاف فايس. بلا ما ندخلوا في les détails، de préférence utiliser les parfums intenses ولا les parfums intenses فيهم une note de sucré. هذه هكذا باش تعرفوا علاش les parfums تاعكم ما يشدوش. وكاين ونروحوا لاخر حاجة اللي نحن نهضروا عليها، يقول لك la préparation. انت ما ديرش la préparation مليحة وال corps تاعك يخرج حاشاكم بزاف العرق، ما تسناش البارفان يدوني لك. انت toujours حوس على la concentration plus le contenance راح يخرج لك le bon parfum. و de préférence عرفوا وين تخدموا الروايح تاعكم، que ce soit هاد الهضرة هادية que ce soit pour femme ولا pour homme. Voilà، انا لحقنا la fin تاع la vidéo دوكا، ان شاء الله من الفوق راح يكون ان شاء الله des vidéos واحد اخرين، غير نصيب شوية وقت ان شاء الله راني نعاود نكونتاكتيكم. بلا ما تنساو راني داير فيديو صغير هكذايا كاتب فيه الاسم تاع الانستا، تقدروا تكونتاكتيوني فيه ومرحبا بكم كامل.